Mohamed Boudia, c'était un grand révolutionnaire. C'était un grand révolutionnaire. قلبنا وما تتنحاش ميم نموت نقولوا جيبوا لي علم تاع اليو اس ما حطوه لي تما. على كل حال بزاف الشعب الجزائري اللي ما يعرفوش هذايا، سما حنايا صار حصلنا شرف باسك وليد حومتنا، لا فامي بوديا وليد حومتنا جيراننا قراو معنا كبروا معنا. يجوا يقتلوني يعني جو سوي بري متعشى خويا. بيان سور. اسميس ولا بطلنا؟ من باب جديد للسوارد قطار جنان بوبي في السلطة صار ويخرج مثل بوديا صاحبي. من باب جديد للسوارد قطار جنان بوبي في السلطة صار ويخرج مثل بوديا صاحبي. درقاز مات في الخارج عفو ورحم يا ربي، فحل مات في الخارج عفو ورحم يا ربي. جامع سفير قود العريش غريبة والرين فيسا طريق سركاجي ما نبكيش ماتوا حبابي في خمسة. السلام عليكم، رانا هنايا في دار الشهيد المرحوم محمد بوديا، الرجل تاع المسرح والرجل الفدائي كي يسير في لا ريفوليسيون الجزائرية الثورة الجزائرية وثورات التحرر عبر العالم وخاصة القضية الفلسطينية. راهو معنا هنايا وليدو اللي هو ديجا كرون بير الله يبارك، اللي هو خونا عبد الرحمن بوديا. يقولوا بون عبد الرحمن بوديا وكاع الناس يعيطوا لي عبد الرحمن بوديا باسكو باسكو عبد الرحمن نقول لك حاجه علاش تقول عبد الرحمن باسكو عبد الرحمن تاع اليو اس ما تاع التشكيك تاع اليو اس ما تاع تمتم انتي كوبيان ولا لا. وي هذيك هي. خويا عبد الرحمن هاد لا بيرسوناليتي اللي هي المرحوم محمد بوديا ما نلقاوش عليه بزاف عفايس في اليوتيوب ولا بزاف عفايس في الانترنت، ولا غير واحد اللي تلقاه يتعمق ولا باش يلقى عفايس. يقولوا باللي زايد في باب جديد في 1932. دونك اسمح لي دوك الا تسمحوني نقدر ونهضر الحقيقه كما لازم. معناتها انا نقدر نغلط معاك وانت تكوريجي. ما كاش مشكل، انت كي تغلط نكوريجيك باسكو علاش نكوريجيك باسكو هادي سي لا في دو مون بير. وانا en tant que fils aîné de mon père, j'ai le droit et le devoir de respecter sa mémoire. حاب يقول انا كي نمشي في الزنقه نمشي راسي نيفي مرفوع، ما نقدرش نحبط راسي باسكو انا عندي التاريخ مورايا. كاين بزاف الناس اللي هنا الدوله جاو عندي وكذا يا فلان ادخل معنا، ما ندخلش معكم. انا امبوسيبل من احزاب ما نسيتيوش الاحزاب من مي انايا ما نقدرش ندخل معاهم باسكو الشيخ كان ضد هذا الشيء هذا. الشيخ كان يفولي une démocratie pour l'Algérie. هو كي دار الثورة، باسكو الناس نساو بزاف بلي الشيخ دار الثورة هنا في الجزائر. il a été blessé à une balle à l'épaule par le MNA. Le mouvement national تاع مساوي الحاج. هو il était FLN. ومن بعد en 58 plutôt ماشي 58 57 طلع فرنسا. اسمح لي زايد في باب جديد ولا ماشي زايد؟ لا ماشي زايد باب جديد، زايد في الري بورتنوف. النيفو انتيليكتويال دار لونيفرسيتي ولا دار ليسي ولا دونك اسمح لي الشيخ الله يرحمه سي ان اوتوديداكت. اوتوديداكت بون بالعربيه ما على باليش كيفاش، مي لا جوزة الله يرحمها كي تحكي لي تقول لي باباك قبل ما يرقد لازم حتى يقرا كاع الجرائد. لي جورنو كاع اللي كاين في الجزائر ولا اللي يكونوا يجوا من الخارج يفليهم كاع du début jusqu'à la fin. Cheikh Baba, quand il a été à l'école, il a le niveau certificat d'études primaires. C'est tout ce qu'il a. Mais simplement, باش يوصل للنيفو هذا à l'époque وقت الثورة، الشيخ كان يسير الصباط، كان يبورتي لي كوفان. بورتي مدام بورتي مسيو. باش يسير ونشوف وين المستوى تاعو وين طلع. بس هذا الشيء هذاك ما خلاش يكون بعيد عن الحركه الوطنيه. نو كيما قاعد ديجا تاع ذاك الوقت.
Il a été blessé en 56. Il a une balle dans l'épaule, tirée par les gens du MNA, parce que Chir Khan il était FLN. On bat Mourhadi, طلع لفرنسا، bon طلع en 56 parce qu'on a misé dans 56 في باريس، عرفنا تما وكذا، ومن بعد من تم كي كان في باريس il était régional، كيما يقول لك سوبر زونال ومن بعد ريجيونال، كان يحكم في dans beaucoup de domaines، كان يحكم باريس مارسيل وليون. الاوامر تاع الجبهه هو اللي كان يمدهم، وداروا اسمح لي وداروا لاتونتا de Moropian, et puis le pétrole de Marseille en 58. من بعد نحكم هو واسمنا كان واحد نعيطوا له مور صغير لا فامي اوكمانو تاع بجايه. هذه ما نقولش عليه جامي. ما سمعناش. كيفاش كاع هذا اوكمانو تاع بجايه. هذا كان صاحبه مليح اللي داروا لاتونتا دي بي البترول دو موروبيان تاع مارسيل. دارت ضجه كبيره en 58. Mais bien sûr, quel est l'Algérien qui peut faire un attentat à Marseille, avec toute la sécurité qu'il y a. Il fallait porter le front. توما فرنسا تضربونا في بلادنا، حنا الجزائريين نضربوكم في بلادكم. كان لازم الثوره تبدل باش يحسوا. Bien sûr, وكاين شوف كاين une vidéo, une émission il a تقدروا تسيبوها ماهيش عندي لهنا، c'est une émission que le titre تاعها واسمه Je vous ai compris. فيها دوغول وتما تسيبوا واحد 10 minutes ونشوفوا الشيخ يهدر ولا ماهيش عندي، وكان عندي دوك نعطيها لكم ويهدر ويقول لهم هاي كيفاش بدات، هاي كيفاش بدا، وين لي جون دو يمنا تيراو عليهم في البار تاع واحد اسمه صلاح لافلاش تاع في باري في سان ميشيل، وين c'était le quartier général تاع les gens du FLN et le MNA avait un autre quartier général وما تفهموش بيناتهم comme d'habitude. داوا الحال 20 non, il a été condamné 20 ans de prison. Après, il a été condamné à mort. Une femme. Il a fait la prison des Baumettes, la prison de Rouen, où il a fait la prison d'Angers. La prison d'Angers, la dernière visite, زيارة الأخرانية تاع العجوز، parce que كل خطرة كي نروحو نشوفو بابا الله يرحمه، العجوز تبدلني معاها. وكانت عندي انا زعما ميترايات تاع لي جوي، وكي ندخل زعما الحبس نتيري عليهم، قال لازم تطلبوا بابا. ولا جوز الله يرحمها كانت تحكم لي سي ميتو تاع زمان، قطع على زوج ديرها له في الكول تاعو. وزمان كانوا الا نتوما بالك ما تعرفوش لاميدون هذا كي تحدد به الكول تاعك يولي شغل كارطون باش تقدر تجوزوا لي سي، متى كي تمس كارطون ما تحسش بلي كاين اون سيل داخل. ومن بعد لاسيا ميتو كي هرب الشيخ هذه دارها في بواطه الشمه، ما صبتهاش وكان صبتها نوريها لكم. لا غالب بواطه الشمه فيها لا موتي دون سيل. لا ديرنيير فيزيت الزياره الاخرانيه مع العجوز في انجي، بابا قال لي ما قال شوفي مليون ما زيديش تجي. قالت له كيفاش ما تجيش نجي؟ قالت له نقول لك ما زيديش تجي. ما حلفهاش. لا قال لك لا اسمعي لي زانفورماسيون واش راح يصرا. دو جور ابري ايفازيون اكستراوردينير. سير نروح l'évasion non, pas en 61, avant 61, la date exacte. Non, avant 61 parce qu'on bat là كي يهرب من تم طلع ديريكتومون لتونس. لتونس في 61 ومن بعد من تونس تاع اللي كان حاكمها مصطفى كاتب. فوالا مي كاينه حاجه كي تري امبورطون، الشيخ بابا الله يرحمه في الحبس كان يتعلم لي دوتنو تاعنا لي زالجيريان تاعنا، كان يعلم لهم المسرح. على ماش يعلم لهم المسرح؟ باش يعطي لهم اون كونسيونس بوليتيك، باش تعرفوا وعي سياسي. هاي والله صافي كون بعد كي هرب خلى الناس الحباس اللي يكملوا الخدمه تاعهم، الحباس اللي راح ليهم عطاهم الدرس من هناك حتى سمعوا به باللي هرب.
في فقدة أرواح ولادها ماتوا بالفرحة في العين رايح القبر بعلمها في التاريخ اسود اللون وترحم أسقف وقلبه ربي يحفظك ويصون ارفد راسك انت له اسماء ربي يحفظك ويصون ارفد راسك انت له اسماء استعادت السيادة الوطنية. أول حاجة وسعها الشيخ بابا كان أصلا مشغولين اليوم هو أنه كان المدير الأولاني تاع المسرح الوطني. Le premier directeur تاع le théâtre national. À l'époque, on n'appelait pas ça le directeur, on appelait ça l'administrateur général. Administrateur général. Mais ماشي du théâtre national. Mais ماشي du théâtre national. وحده. Théâtre de Constantine. Théâtre de Annaba. Les théâtres régionaux. Les grandes wilayas d'Algérie كانوا يتبعوا كاع المعلم تاعهم c'était Baba. Il a créé l'école Burj Al-Kifal. L'école nationale des arts dramatiques. قبل ما تولي في فورتلو كانت في موريت كلوب دي بان. ومن بعد لي لوكو تما كانوا صغار بزاف داوهم لبرج الكيفان اللي ناضيسي تاع برج الكيفان وين خرجوا دي تري غون كوميديان منهم اغومي لابنتي سيدي علي دويرات رويشد نوكس رويشد سي ان اوتوديداكت تعلم كيما واخيري ومصطفى عياد وزايد بوزرار وسونيا فهمت هادو كاع خرجوا من برج الكيفان. Ça c'est grâce à mon père. C'est lui qui a créé cette école. En bas, il a créé le journal Alger ce soir. Léoula, le soir d'Algérie. Quel un entretien avec Che Guevara. رد عليه سكو فودير حق الشعوب في تقرير الكهرباء والباصير. ومن بعد موراها تشي جيفارا واش قال له؟ تشي جيفارا واش قال تشي جيفارا؟ قال لكم ها وقلت له تشي جيفارا تحكم الجزائر. قليل يعرف الحكايه هذه. باسكو هو واش فهموا؟ قالوا باللي الثوره الحديثه تكستويالمون هي الثوره التي تتعدى الاقليم والحدود. قال لك هو اعطاه بعد المفهوم العالمي للثوره الحديثه وحق الشعوب في العيش بكرامه. ها واش قالوا شي كيما دبدبوا ما تفهم باللي الكرامه ماشي غتحول بلادها معناتها الناس تخرج. من تم كون يا لو كو ديتا الشيخ هرب لفرنسا. وكيفاش هرب لفرنسا؟ علاش هرب على هذا الدواء؟ باسكو ما يتفاهمش كونتر لا ديكتاتور ميليتير. لا ما يتفاهمش هذه لاطا هذا ما يتفاهمش معك نروح. هذا بروبليم. شنو راح كاع؟ اسكو كان بروبليم مع بومدين هذاك الوقت. اسكو كان تما كيما هربوا الاخرين؟ لا. Il y avait un problème مع بومدين باسكو بومدين شويه كاين شوز كي امبورطون. بومدين c'est un gars parachuté مع المصر. C'est un colonel في les frontières تاع مصر. Au Bembela, ce fameux le clan d'Oujla, il a voulu faire des choses qui n'allaient pas dans le sens du peuple. C'est-à-dire, il n'allait pas dans le sens du peuple. Il a voulu suivre les Russes, mais il n'a pas su suivre les Russes. Parce que Bembela, c'est un terme qui n'est pas à sa place. رش في اليوتيوب في واحد 4 ولا 5 مينوت يقولوا بلي تلاقى مع ممثل المنظمه التحرير الفلسطينيه في الجزائر واسمه سعيد سبع وثاني تلاقى مع قيادي الجبهه الشعبيه اللي هو وادي حداد. هنايا وين تلاقى بهم في لاهافان في كوبا. صراحه قاره جنوب افريقيا جنوب امريكا اللاتينيه. انا المعلومه اللي عندي
سي فري تلاقى مع ولي حداد ولا يخدم مع ولي حداد. ودي حداد هذا. وانا باك انا سي العربيه. الوداد في الجبهه الشعبيه. Oui, c'est un grand. Il a été classé sur la liste de Madame Goldamir parmi les premiers à être tués. D'où la création du groupe Septembre Noir et compagnie, grâce à la Djalatonta d'Art féminine que nous Léa. La Dior, on se nous dit là, la Dior, c'était un agent de liaison. Non, c'est une مجاهدة أخويا العزيز، نوري لك لا ميداي تاعها، نوري لك الدبلوم تاعها. قولها حسين خبارك بدو كيهضروا عليه. هذيك يهرب، هذيك يهرب من الحال. لا بلاش بلي مجاهدة. مجاهدة كبيرة وكبير. Elle a pris beaucoup de risques. Parce que le Cameroun, on fait pas ça. Je vais te raconter une anecdote concernant la Djouza. Il y a fait Paris. Moudjahidine Tawana, FLN Mahoudaro en attentat. Ils ont attaqué un commissariat. Où Djaboula un blessé. Le blessé, le commandant Miri. Il est connu ici à Alger. Donc, Hadja Kbira. Je connais les Silkatoum le mot. Je connais. Mais c'est la Djouz. علي عشقيني كذا فالر ماي شرا ماي تبان علي كنا وما زلنا لروضة نجي واسمها يخلع كي البارح كي اليوم ما زلني معاه مراكب العالم يا منامور خليتيني نفضاني في هواه خليتيني نعشق ليك ولا امور فرجة ميلا قلت عيب ماشي سحور انا اللي بيسيدي. قالك اول نشاط قام فيه هو تجنيد الشباب بالخارج، وفي مرحلة السبعينات عاد الى باريس بصفته قائد العمليات الخاصة للجبهة الشعبية في اوروبا. Donc nous الجبهة الشعبية مش انا يدوي في اوروبا كاع. Donc il a fréquenté en France, il a créé le parti du RUR. Le RUR, le parti Hada, c'était un mouvement contre, vous me dites, contre. Bien sûr. Et il a eu beaucoup de sympathisants, des anciens cadres, des anciens مخاف اللي هربوا من الجزائر راحوا لفرنسا. منهم سي العربي العبسي. فهمت؟ منهم محمد بن غانا. عبد القادر بن غانا. هذوك كاع سيتي لي زونسيان. واسمه الحاج بن منصور اللي ولا بار سويت ديريكتور تاع لاسنات. كاين واسمه تاع لي دروات لهم واسمه واسمه يا على طرف لساني ولا كبير زهوان. الشيخ خدم مع محصاص. Mahsa, c'était le responsable de l'OS, de l'organisation spéciale ou de l'organisation secrète. soit. وكان عندهم واحد واسمه تكساس، محمد تكساس اللي هو اسمه محمد بن يحيى. يمشي بزوج كوابس. علاه إلا واحد بلوكالو الآخر يمشي. باش هاد السور ما يلوبيكش السيد. إلا يضرب واحد السور يضربه. أبد دوكا كي نبدا نهضر هذه ودات تولي فاهمني؟ دونك ومن بعد quand il a créé le RUR, il s'est rapproché de certains mouvements anti-impérialistes, les Homa, les brigades rouges. اسمهم هنا الألوية الحمراء. Les brigades rouges, le TA تاع لي باسك. الأخرى تاع الألمان. واسمها اي والله. Ça c'est des mouvements. وكان ثالث هنا الجيش الثوري تاع الأرميني. كاين ومن بعد في هادو الجروب هادو زادوا دخلوا certains mouvements تاع اسمح لي l'armée japonaise أني جاك l'armée japonaise. قلت لك عربي.
Demain, il y a eu quand il y a eu le fameux attentat des Jeux Olympiques de Munich en 1972, tout ce qui a été préparé, c'est Boudia Mohamed qui l'a fait. L'exécutant, c'est Carlos Sanchez Ramirez. Carlos Sanchez Ramirez, le Vénézuélien. Comment ils ont été contactés à Nidjaïk? Qui fait Carlos Arf Boudia? Starfou Fizour, qui est à l'université de Patrice Lumumba, Ferrouz, à le KGB. Tema Carlos Arf Boudia. علاش Carlos Arf Boudia? Parce qu'il تشابه. كاين بزاف الناس كي يشوفوا بوديا يقول لك هذا كارلوس وكي يشوفوا كارلوس يقولوا بوديا. هاي هو على ليبوك على بالك. والشيخ عنده كيفاش نقول لك؟ كي يبدا يهدر عمرك تقعد هكا. قعد تسمع فيه. يعطيك واحد لي زارغيومون extraordinaire. Il a envoyé un groupe de 3 femmes. رافدين دي بوم. نعطيك انا قال لك تخطيط لارسال 3 فتيات المانيات للقدس لتفجير اهداف تابعه parmi les plus grands attentats au service de la cause palestinienne. Oui. هذا تخطيط لارسال 3 فتيات المانيات للقدس لتفجير اهداف تابعه للقتيله. قال لك تفجير مراكز تجمع اليهود في الاتحاد السوفيتي في النمسا. قال لك تفجير مخازن صهيونيه ومصفات للبترول في هولندا. تفجير خط انبوب بترولي بين ايطاليا والنمسا عام 72. ومن بعد يجي المشاركه في عمليه التخطيط بعمليه ميونخ في الالعاب الاولمبيه. وكان دوره الكبير في استضافه افراد الكوموندوس ثم التهريب بهم يخبئهم كاع. هو اللي خطط العالية. هو التخطيط هو الاستضافة هو الأطوطة وهو اللي خباهم. عملك مصطفى توفى لنا أطوطة في الجيل الأولمبيك ماشي سهلة في إذا كنت ديمونطا دير حاجة. لازم تخطط مليح. لا ماشي بون كاينة حاجة على ليبوك les années 70, 72, 73 il y avait كيفاش نقول il y avait la sympathisation. الناس كانوا يكرهوا هذو l'impérialisme وكذا ou les pays opprimés. Il y avait un mouvement de reconnaissance des peuples opprimés. Enfin, il fallait que le monde soit, que chaque pays retrouve son indépendance. Donc, il fallait qu'il y ait des mouvements. علاش قلت لك لا بوند ابادير لا كدا les noms que je t'ai cités au départ. Il fallait qu'il y ait ça pour faire des attentats. Maintenant, le TA, en Espagne, même en Suède, il y a eu des choses en Suède. Il y a un ami à nous qui s'appelle Carlos Ouattani. C'était un patron d'un réseau qui m'a dit d'un réseau terroriste. Mais c'est pas un réseau terroriste. Mais c'est un réseau. Et par la suite, qui m'a dit les Japonais, il a envoyé un groupe de Japonais Israël. Israël. Il y a eu une complicité de la DST française, le Mossad, la CIA, les Anglais, ça c'est le premier groupe. Le deuxième groupe c'était toute une salle d'autres. Maintenant ma professeure d'anglais. Maintenant Evelyne, c'était ma professeure d'anglais. وانا à l'époque j'avais 17 ans. ما تنش فا ونزيد نعطيك معلومه. الشيخ جا الخبر باللي يا ان كولونيل دو موساد حبط لباري باش يعطيه باش يقتل بابا كي جاتو لانفورماسيون قال لك السيد هذا وين راهو جاي؟ قال راهو جاي يحبط في مدريد. الشيخ حبط في مدريد جا خارج عطاه بزوج حبات عاود طلع طياره وجا لباري نورمال. كليل يعرف هاد الحكايه هذه. جولدامير كيفاش تسميه؟ جولدامير كيفاش تسميه الشيخ؟
تسمي l'homme aux 1000 visages. عمالي رفوت عيني ونخمم في الوضعية وإذا حبوا يقتلوني ياخدوا من عيني ليلي عدى ونهاري نوار كيف البارح كي غدا تبقى الحمرا تبقى الاستوار اتحاد الشهداء تبقى الحمرا تبقى الاستوار اتحاد الشهداء. جيبوا الضمائر وديسيدي اوفيسيالمون بلي هذا الانسان لابد من اغتياله باسكو لو كان قاعد عايش وحنا ما نحشدوا عليه حتى بلاف مش حنقدروا ندخلوا في الحبس يلفوا ليليميني كوربورالمون يعني جسديا. انا تقدر تحكي لنا Il y avait une liste établie par Madame Goldamir, fait 12 personnes, à éliminer en urgence. C'était les fameux commanditaires de l'attentat de Munich. هذيك هبلتهم هذيك Bon, Wali Haddad Hada, bien sûr, tu atteins. Avec la symbolique, c'est quoi? C'est les Jeux Olympiques. Tu fais un attentat pour les Jeux Olympiques. L'Almga, il est braqué. C'est ça le plus important. La médiation de ça. Avec ça a fait un boom. Dans le monde entier, je connais qui a fait ça. Le monde Gautam. Le monde Gautam. Bien sûr. شغل مانشستر زربا شغل ما كاش دخلوا ليها شغل كاع Normal. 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 Mais il y avait. Mais justement, c'est pour ça que le groupe de la bande à Bagdad dans l'Allemagne, moi, il y a un Il faut faire la relation. c'est toujours comme ça. Il y a toujours un lien entre les groupes. واحد اللي يحلك الباب من الداخل. راحوا تما صابوا كدا وجابوا السلاح جابوا كدا وداروا l'attentat. Le plus normalement du monde. Il y a eu des athlètes qui sont morts. انا قال لك ما تونسيونر لو سنس لا كولور بلون بلو ولا غريس. Non, la couleur c'était la couleur gris foncé. صراع اللغم بالضبط ما عندها. Bon, donc نحكي لك l'attentat. Bon. Le Mossad, plus certains services, ils ont menacé la femme. قالوا لها لازم تدخلي لنا وقتها يجي محمد جوديا. ما تدخليناش on vous tue votre fille. Ah ben c'est œil pour œil, dent pour dent. La loi du talion. المرأة خافت على بنتها. قالت لهم et voilà, نهار فلاني le 27 juin à minuit يجي. قالوا له qu'est-ce qu'il a comme voiture? قالوا له il a une voiture Renault 16 TS de couleur gris foncé. هاو الماتريكول تاعها سيبوها مستاسيونة ماشي وين دارها جوست ديريير. هي تسكن في لا رue Cardinal de Moine ولا طوموبيل لا rue des Fossés Saint-Bernard. فاهم؟ تسمى بالباك دور من الجهة هو كي جا الشيخ طلع le lendemain à 11h du matin حبط كي خرج من الدار فيريفيا منا ومنا كوم دابيتود باسكو ils ont un sixième sens. شاف لي ما كان حتى واحد راح الطوموبيل تاعو في التور راح الطوموبيل تاعو كي حل الطوموبيل طلع الكابو شاف بلي ما كاين والو في الكابو خرج مرايه ضرب طلع من تحت المرايه بلي ما كاين والو في المرايه حل لامبر ما كاين والو. مي entre temps les services secrets israéliens il y avait une voiture une 2 chevaux au moins en 3e position داخل الطوموبيل قاعدين يعسوا فيه. كي طلع الشيخ داخل الطوموبيل مازال ما غلقش الباب عرضوا البومب à déflagration. La bombe كانت تحت الكوسه تاعو. C'est une bombe à ultrasons. عرض السقفله بوم. قال لك مالكي ما كانش يتفاهم بزاف مع بوديان بصح بوديان خلى الكور ديالو يدخل Bon, هذه الحكايه تاع بومديان قلت لك بلي الا بيت كراسي كان داخل الجزائر من بعد كي قتلوا ليه وداروا له بومبا في الطوموبيل. On n'a pas eu l'autorisation de l'enterrer
On a attendu 10 jours باش خرجنا من لامورغ شرية وجبناه في الليل. جبناه على 12 تاع الليل. هذه في فرنسا. في فرنسا. ديمارينا من باري مزايد 12 تاع الليل كنا هنا في ألجيريا. Et on l'a enterré le lendemain في القطار. Où l'État algérien nous a dit, par intermédiaire de personnes, منهم عمي الله يرحمه, si vous l'enterrez, ما لازمش تطلقوا الأخبار باللي بوجا محمد. faut pas le médiatiser. فاهم سونسا من وهران يجوا مقسمطينا يجوا. هذا ما مي ان فان كونت الغاشي اللي جا غير ربي اللي يعرف. شوف اضربها مدبح شريف اضربها مدبح شريف حتى الكاديكس الغاشي معاه هنا شتوينا تاع مرزاي كيف كان جا حسين الزهوان جا واحد محمد يزيد qui représentait la sécurité militaire et un peu l'État algérien. جاو quelques Palestiniens, l'ambassadeur de la Palestine, parce que تفنى بزوج علامات Palestiniens et Algériens. زوج علامات. Les deux causes. Bon, CDB Sostara, كاع جاو. حمدو كاع جاو. Il y a eu des dirigeants de l'US Mali جاو. دي نعطيها لك garantie. شكون كاين تاني؟ سيتو. أرواحنا القلعة الكبيرة تما بدات الاسطوار أرواح نديرو تذكيرة لليولوج نوار عرفات السعدين سرعة مكانه في الحارة عطاو كروابي الشعبي والجدار أرواحنا القلعة الكبيرة مدبر عملية ميليخ ثانيت واحد من الكوموندو قال لك كان في الحبس فور خروجه من السجن أول حاجة قالها راح جبنا كبار وزارة وقبرت من فرنسا بالدير. هذا هو أبو داود اللي خرج بالنار. صح دوك هنايا شخصية كبيرة رانا شفناه كيفاش يعمل كيفاش دوخ المصاب كيفاش دوخ رامي فرنساز كيفاش دار الامتحان كيفاش جاب بلاصتو numéro 1 théâtre algérien numéro 1 théâtre français. Non, pas numéro 1, mais il a quand même كان عنده un point. كيفاش يتلاقى مع شي كيمارا ديال شخصيات كيفاش يتلاقى مع كارلوس ديوان اللي دفتاه كيفاش يعني وحده كيما غولدا ماير اون بيرسون تقول لهم هذاك البلد يعني كيفاش كانوا كلامك واكب. هذا وين تفكرت une phrase qu'a dit madame Golda Meir. قالت لي si j'avais 10 Boudiens, je domine le monde. 10 كلمة بوديان صح دوك نروح لحاجة واحدة أخرى تحكي لنا على التصويرة هذه مع الكاردينال اللي عم معك. هذه التصويرة هذه ça a été fait en 1964. الشيخ il avait décidé مع مصطفى كاتب الله يرحمه وثاني ils avaient décidé de créer le train culturel. Le train culturel c'est quoi? D'accord, mais c'est quoi? Le message تاعهم c'est quoi? C'est que ندي الثقافة نديها على برا ماشي تقعد غير في لي غراند فيل لازم تروح لي كومباني باش الناس يتقفوا شويه يشوفوا كيسكو سيك المسرح باش يعطوا اسمح لي باش عليها من يحيى بن مبروك اختار له بنات وي حكى عليها واش كان يصرا راح معاهم واش كان يصرا في التشور واش كان يصرا كيفاش كانوا يلاقوهم كيفاش يلاقوهم زرناجيه بالبنادر الفاكهه وبالدار هاك داروا بهم بيان سور ثاني طيب ابو الحسن قصر قسنطيني هذوك كاع واسمو لا سوري حاج عبد الرحمن اللي هو الانسبكتور طاهر هذوك راحوا سيدي علي كويرات اكومي دي جيون سونيا
بونسونيا كانت مازال تقرا مي كانوا راه الرويشد عندو كاع مشاو في الدار هذا باش يدو الثقافه على برا. حبينا نعرفوا الحكايه ديالو اسكو فريمون كان يحب اتحاد العاصمه ديال نورمالمون خويا العزيز لا كيستيون هذه ما تبوزيهاليش باش نتفاهموا مليح من درك. يعني خي قلت لك هذا سبيل المثال الدم تاعنا كي تقطع يخرج حمر كي يبوس يولي لك حلب. حنا الدم تاعنا هكذا حنا اللي سميتو حنا ولا رايحين شي رايحين في وسط قلب العاصمه. الناس وسطها اخو سي في وقت الثوره المولوديه كي جاو المجاهدين بلاصه بومباتي سيردون علاش ما بلاصه واش لو اسما ها علاش ما بلاصه واش 56 علاه باسكو صحاب لو اسما واشن حوله خويا العزيز. هاي والله هاي والله مالا كيفاش خو باش يحبسوا السبور كاع هذيك. Non, parce qu'à un moment donné, Djibham avait décidé que les équipes algériennes ne jouent plus au football avec les Français. دونك يعني الكلمه الاخيره بوديا كان واحد سيكون تتلمسما ماشي. نقولوا بلي ايليتي Boudia, c'est pas un supporter de l'USMA. Boudia, c'est un chauvin de l'USMA. Boudia, c'est un très très grand supporter de l'USMA. تقدر على l'USMA وتقول له حاجه ماشي مليحه يضربك. فاهم؟ وبودا سيتي لو بريزيدون دونور دو l'USMA. ولادو خرجوا ليه. même s'il était préoccupé par le mouvement international, il se tenait au courant. Mais كان يحوس على bien sûr كان ذاك الوقت في فرنسا كان الجورنال المجاهد كان يدخل يغوغاردي لا فرنسا فوتبول مونديال. وي بون مي واي يتبع بزاف المجاهد ومن بعد من ذاك يقص عليه يقول لي وليدي تحمل نقول واش لا بحنا مولوديه تروح اوه هايدا واش حاب نقول لك الشيخ شوف Je vais te dire quelque chose باش نكملوا كيما قلت l'interview هذه. J'ai eu un papa, c'est pas un papa, c'est un frère, c'est un ami, c'est un confident. اليومين هذه il me manque. Tu sais pourquoi? Parce que أنا منيت كان عاش الشيخ يشوفوا ولادي كي يشوفوا ولادي قلت لك راهم ولادي وليدي كبير او جاب سي سا الفايده تاعي هذه اللي غاقتني. مي هو دوكا راهو فوق او عند ربي راهو شهيد. اي سا سي امبورطون. كاين لا بيرسون ايسي اون الجيري كي بو دير بلي عنده بابا شهيد. توفى الشيخ en 73 عنده واحد 2 ans ملي خرج ترتاح اللي الدولة تفكرته دارت له ستاتيو في السكوت. تسمى داروه له en tant que homme de terre. non mais انا كي نشوف هكذاك نخزر هكذاك نقول مزيه طرفي كاين بعض الناس اللي مستعرفين باللي كاين بالجماعه. لم يليق أن يكون له كفوا أحد. صدق الله العظيم. الله يسلمك. عم لك ولادك يا بابا عم كبروا وجاوا اليوم عم يمسحوا في قبرك والحمد لله. هذه لا نوفيل جينيراسيون تاعنا عندهم لي بوديا صغار. لا علاش كنا ندخل لهنا جدك الله يبارك. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نادوا على المرحوم الشهيد محمد بوديا. محمد بوديا سيتي ان غران ريفولوسيونير. سيتي ان غران ريفولوسيونير. على كل حال بزاف الشعب الجزائري اللي ما يعرفوش هذايا. سما حنايا صار
حصلنا شرف بيسك وليد حومتنا لا فامي بوديا ولاد حومتنا جيراننا قراو معنا كبروا معنا. وزاد الانسان هذا مثقف، كان مدير عام تاع المسرح الوطني. Il a même participé à l'attentat de Moripiane. L'attentat de Moripiane à Marseille, c'était un dépôt d'essence. بصح هاد الشاهد هذا راه منسي، ماذا بينا حنايا لا تيليفزيون الجيريان تهضر عليه. ومامتون كان انسان رياضي، كان مناصر تاع اتحاد العاصمه. Et c'est un enfant, Zaid Lahna في Cité Biche. Il a grandi Lahna. Et il a participé beaucoup à la révolution algérienne. سما حتى ندخلوا اليوتيوب باش نشوفوا هذا الانسان واش دار. هذوما الشعب الفلسطيني يسمع به ويستعرف به، بل اكثر من الشعب الجزائري خاطر خدم الثوره الفلسطينيه. هذا انسان شهيد منسي وكان محب لاتحاد العاصمه. مجاهد. وبوديا التاريخ تاعو كبير على بالك، كما يقول لك الله يرحمه صلاح. Comme d'autres joueurs de l'ISMA, comme les Abdelkader Chichoua, Mahmoud Houchan, un jeune révolutionnaire qui joue à l'ISMA d'Alger, Abdelrahman Arbadji, et il y en a qui ont participé à la révolution, et vraiment, Père Hamoud, ça a été de valeureux chouhada, comme tous les chouhada qui ont eu en Algérie. واتحاد العاصمه معروفين حنا رانا نطلقوا في الحيوط، انا نديروا غير لي بياس ميتراس، العرباجي، زبير بوعجاج، الشيشوا، عندنا شهداء الله يبارك، وكان نبداو نسقوا فيهم الحيوط ما يكفيوش. على كل حال هذا هو محمد بوديا، وان شاء الله الناس تولي تعرفوا لي جان تاع دركا، خاطر في التلفزيون تاع الجزائر ما كاع يهضروا عليه. وهذا شهيد ان كرون مجاهد، ان كرون ريفوليسيونير، هذا الزعيم مالوريزمون تاعنا ما يهضروش عليه. وان شاء الله لا جينيراسيون اللي طالعه ندير طلع عليه. Ben, le mot de la fin, il est très simple. Merci beaucoup. C'est un honneur pour moi. Surtout quand je vois que la nouvelle génération, يحافظوا على التاريخ تاعهم، على الشهداء تاعهم، وسورتو حنا أصحاب الإسماء لازم نشوفوا التاريخ، ماشي غير الموضوع، حنا كان عندنا التاريخ تاعنا كبير. Franchement. Donc, et je vous remercie, vous m'avez comme ça, Allah